اسمعوها جعلها تشفي القلب العليل وتنفع اللي دندنت له وهو دندلها. يا مفرط مثل حالي وابو حمل ثقيل، لا تفوتك كلمتي لو سمحت افطلها. الفتن قامت تصبح وتهجدنا بليل، ولا مضت فتنة وراحت تجيك اختلها. وما مضى من وقت عمرك رجوعه مستحيل، لو تمنى اللي مضى والدموع تهلها. ولو تعيش سنين لابد من يوم الرحيل، والمنايا كان ما جات لك ترحلها. استعد لساعة الموت ما عنها سبيل، ساعة فيها تضيع الهقاوي كلها، ينقطع فيها العمل والنفس فيها يعيد، يوم ينزعها من أقصى الجسد ويتلها. واستعد الحفر ما معك فيها نزيل، ينقلونك فوق الأكتاف وتنزلها. تنفرد غير العمل لا صديق ولا زميل، وحفرة فيها تخلى وحيد عملها. تستوي فوقك وتسأل تحت كوم النثير، أسئلة ما كل من وجهت له حلها. كون من وفق وحقق رضا الرب الجليل، يلهمه ربه جميع الحجج ويدلها. واستعد الموقف العرض في يوم مهين، كل نفس فيه يظهر عليها ذلها. في نهار تقرب الشمس منا طول ميل، ولا شجرت ولا حجرت نجي في ظلها. والعرق من شدة الكرب وديان تسيل، وتنتظر كل المخاليق وش يحصل لها. ولو تعذر كل شيء عليها الله وكيل، وكل نفس تجد أعمالها في السجن.